تكونوا بخير وعلى خير. المهم غنديكم معايا تدوروا شوية في مروه. المهم مشيت لبلاصه الاحذية، هنايا كاينين صندال هكا صيفيين. بالنسبة لهذه البنات يمكن كدير غنشوف الثمن ديالها شي 200، 199، يعني بحال الا قلتي 200 درهم. المهم ما كاينش فيهم تخفيض بصراحة، يعني بحال هاد الصندالات اللي هما صيفيين، يعني الصنادل بصفة عامة، يعني كيجي شوية طالع الثمن ديالهم، يعني ما فيهمش تخفيض، قليل كتلقايها ب150 درهم. المهم البنات ضربت واحد الدورة تمايا، طبعا كاينين كسيوات زوينين خفاف يعني ديال الصيف، كسيوات عجبوني حتى هما شوية طالعين في الثمن، كاين غير 300 درهم، 250 كاع شي وحده. يعني بالنسبة للكسيوات يعني هكا خفاف يعني باردين يعني، ولكن بالنسبة للثوب qualité البنات زوين، الثوب يستاهل الثمن. طبعا كيبقاو اللوينات يعني مختلفة في الاشكال طبعا. وبالنسبة كما قلت لكم شوية الثمن طالع شوية، ما كاينش تخفيض عندهم نهائيا. المهم ضربت واحد الدورة تما في مروه. طبعا ثاني ملي كيكون يعني qualité يعني راه كيكون الثمن شوية طالع. المهم كل واحد كيمشي على جيبو على قدو. المهم لا بغى شي حاجة اللي هي qualité مثلا. بالنسبة لي انا بالنسبة للكسيوات يعني شفت فيهم اشكال والوان وحتى الثوم مختلف ولكن زوينين. بالنسبة لهذه بالنسبة للثمن ديالها راه غتشوفوها البنات كدير واحد 279، يعني جات غزاله. يعني كما قلت لكم البنات الثوب ديالهم زوين. يعني بالنسبة للكسيوات انا يعني كما سميتو يعني ما كاينش غير انك تلبسيها على برا ولا هذا، كيعجبني حتى نلبسهم في الدار، يعني غزالين بزاف وباردين، كيكونوا في الصيف كيكونوا باردين. المهم البنات غنطلع الفوق نشوف يعني اشنو عندهم. يعني المهم ايامات العيد راه كيكون عندهم الدنيا خاوية شوية، ماشي معامرش بزاف. المهم طلعت لفوق باش نشوف شنو عندهم تمايا. كاين تخفيض في هادو 29 درهم. المهم السراول كاينين قويمجات زوينين بيضين، خصوصا بيضين البنات. مشيت تاني للصندال، يعني ها نتوما اللي ضربني عند الصنداله نقلب. المهم قلت لك بالنسبة عندهم الفوق كاينين شي قويمجات بالنسبة للبنات. انا كيعجبوني هاد السراول حتى هما البنات بالنسبة للصيف كيكونوا باردين زوينين والثوب ديالهم رطب. المهم فيهم اللوينات، فيهم هكا شكيلات زوينين وكيكونوا كيجيو large، يعني هكا كيعجبوني بزاف. وفيهم التخفيض يعني 69 درهم البنات، يعني تقريبا 70 درهم. المهم بالنسبة لهادو هما اللي زعما بالنسبة للصيف كيكونوا عمليين في الصيف وكيشربوا العرق وهذا. ايوا هذا ما كان البنات. المهم غنمشيو لواحد المحل حتى هو يعني حانوت محل عنده يعني سبرديله وصنادل وهذا كلشي ب100 درهم، يعني عنده تخفيض وكيكون عنده عامر البنات. ما نقولش لكم يعني جوج محلات يعني نيت في المدينة هكا، وزعما عندهم صنادل وعندهم هذا كلشي ب100 درهم. المهم كل واحد كما قلت لكم كيمشي على قدو كيمشي على جيبو. المهم ضربت واحد الدورة تمايا في هذوك المحلات لانهم فعلا يعني مزيانين الناس اللي زعما اللي بغاو شي حاجة هكا للصيف، صنيدلات وهذا عندهم جميع الاشكال. وبالنسبة للبنات سبرديلات وهذا. ايوا البنات المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم، ديتكم معايا شوية تفوجوا شوية وصافي، تفوجوا معايا تخرجوا شوية من الروتين ديال الكوزينة والدار، وطبعا واحد يبدل شوية شوية هكا الروتين ديال الدار والكوزينه. دورنا شوية في المدينة القديمة، يعني المهم كما كتشوفوا. يعني كما قلت لكم البنات كلشي داير ليه التخفيض، يعني جوج محلات ربما ملاصقين مع بعضياتهم. لقيناهم عامرين ما نقولش لكم. انايا يسحب لي البنات، يسحب لي طافية التليفون، ولكن انا كنت كنصور. المهم بالنسبة دخلت المحل كنت داخله مع ما عندهمش l'espace بزاف، سميتو كلشي عامر بالسلعه، والوسط يعني هكا يعني غير صغير، واحد الممر صغير، ويسحب لي طافية تليفون، ولكن انا كنت كنصور في هذيك اللقطة اللي شفتو. المهم صافي البنات خرجنا من هذوك المحلات. المهم غاديين مكملين على الدورة ديالنا. المهم طبعا كاينين حويجات اللي فعلا كيستحقوا انك تاخديهم، كاين شي حاجة غالية شي حاجة رخيصة على حسب كما قلت لكم. المهم البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو. طبعا اللي شاف قناتي اول مرة ما ينسانيش واحد like واشتراك طبعا في القناة، والناس القدام طبعا راهم اصحاب الدار. والمهم البنات ما تنساوش بال partage الفيديو. المهم البنات كنوريكم فاش كنا خارجين من القصريه. المهم البنات هذه هي الخرجه ديال القصريه. المهم حاطين هادشي زوين ديال الطين. المهم كاينين شكيلات اللي على شكل ديكورات، ولا طبعا كاينين اللي فعلا غتستعمليهم في المطبخ ديالك، يعني ماشي كاين الفخار، كاين العود، بحال هذوك الصنيدقات كيعجبوني ديال العود زوينين. وطبعا كاينين بزاف ديال الحويجات، البخور الا بغيتي تاخدي البخور، الا بغيتي تاخدي شي حاجة بحال اللي كيبغي داكشي ديال الكادوات، خصوصا الناس برانيين اللي كانوا ياخذوا تذكار من هنايا من كازا ولا هذا، اللي كاينين بحال هذاك الحويجات، يعني كيكونوا واحد الحاجة اللي تاخديها هكا تبقى عندك كذكرى. المهم البنات هذا مكان. المهم الفيديو ديالنا هو هذا، كنتمنى يعجبكم. طبعا كما كنقول لكم دائما في الفيديوهات ديالي، واخير وختامها مسك. طبعا مشينا ل KFC، وطبعا خدينا شي حاجة هكا طبعا نختموا بها الفيديو ديالنا. كل واحد شنو خدا، شي خدا الحار، شي خدا اللي سميتو. كان بصراحة بالنسبة لهذا الروز، وطبعا قطعه ديال الدجاجة هكا مقرمشين، هو غزال غير هو حار. ما انا من الناس اللي شوية بالنسبة للحار ما كنبغيش بزاف. بالنسبة للبنات كيبغيوه. انا خديت همبرجر، وخديت بطاطا، وخديت هاد سميتو ما حرش بزاف، ولكن يعني ما عجبنيش بصراحة. كما قلت لكم ما عجبنيش هاد المرة في هاد المحل بصراحة. المهم هذا ما كان البنات، هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم، وما تنساونيش بواحد like واشتراك في القناة. لاول مرة كيشوف القناة ديالي ما تنسانيش واحد ال partage، وكنقول لكم شكرا على المتابعة.